مساء الخير عليكم يا ناس الخير، جسبر كاع راكم لاباس ومهنيين في ديالكم. اليوم راح ندير معكم ام موسكوتشو في ام مول هكذا. حابه نديرو في هذا المول، حابه نديرو لو موسكوتشو. راح نديرو نص فاني اي نص شوكو. هنا نحكم البيض تاعنا، نحكم الريسيبيون، نحكم البيض تاعي. ندير حبات بيض، بسم الله، زوج، ثلاثة و أربعة. نحكم لو فيغ تاعي، نزيد نراجوتي له ان فيغ دو سكر. هاوليك هاد لو فيغ، وانتوما كل وحده كيفاش تكيل. شعل الضو باسكو بالك ما يشداويا. اوب فوالا لو فيغ اللي تحبين نتي تكيلوه. هنا جو في بخون اون كويير اللي لابا جاريف. هنا ناخد السكر، ندير 4 حبات بيض في كاس سكر. هاهم بسم الله. تحبي السكر هذا، تحبي السكر لوغو كيما تحبي. فوالا هاكو تسيو لي غوسيت، ما راكوش تسيو لي غوسيت، جو سي با، ما راكو تسيو ولا ما راكوش تسيو. نديرو ان فيغ. فوالا نفيغ لو فيغ هذا. فوالا نهبط، نحكم لو بغا، لو باتور هذا نحكمو، ندرب السكر مع لي زو. je vais battre bien le sucre avec les œufs. Voilà, باش ما ندير لكم شويه بروي. Voilà, 1 2 بسم الله. je vais pas faire le bruit trop. Voilà. نعاود لكم. فوالا هنا راح ندير الزيت، شوفوا معايا هاولي كيفاش ضربتو. نحكم دو لويل تاع طابله سي نورمال. فوالا نعمر لو فيغ تاعي، بسم الله. شو mettre comme ça. نديها شويه معجين. فوالا فوالا نديرو لو فيغ تاع السكر تاع الزيت، جو ميكسكوز، في لو سكر اي لي زو. ضربت لي زو مع السكر ودوكا درت الزيت. ابخي جو في بروند لي عنده جو دورانج في الدار، عندك تشينا، عندك تشينا في الدار كيما تحبي نتيا. تحبي تشينا، تحبي جو دورانج هكذا تاع القريع، تحكمي جو دورانج تاع القريع نزيديلو. فوالا انا عندي جو دورانج جوكر، اي جو دورانج. هنا نزيد ليكستري فاني. فوالا ندير ليكستري فاني، تحبوا البودر ولا تحبوا هذا. هنا ما نديرش زاز دو سيترون ولا ما نديرش لو زاز دو سيترون. هنا واش راح ندير، راح ندير لو زاز دو سيترون. ما راحش نديرو باسكو راح ندير لا مواتشي قلت لكم فاني اي لا مواتشي شوكو. صافي ما كان ندير لو زاز دو سيترون. ندير القارص هكذا اون كويير. فوالا اون كويير با بلوس، ني بلوس ني موان. ابخي نضربهم هنايا ونعاود نولي ليكم. فوالا هنا راني ضربت كلشي. هنا دوك واش نديرو لا فارين. هنا تحبوا كيلكم لا فارين بهاد لو فيغ، انا ما عندي حتى بروبليم. بسم الله نقولوا بسم الله. فوالا
un verre, نديرو 2 verres. بسم الله. نديرو 2 verres باش ندير هنايا. بسم الله. فوالا هنا ندير 3 verres. هنا درت 3 verres. نحكم هنا نحكم 2 باكي على الغاز. فوالا نكبهم. نشعل الفرن تاعي 180. الفوق تاعي يكون نشعلو باش يجي بيان. ومن بعد ندير بهذا سباتول، ما نديرش بباتر. سي بون. بسم الله. ونخلط. طلع هكذا. مو حاجه غامقه كيما هذا. حطيت حاجه غامقه باش قدرت نخدم فيها. حل تري بيان. باش نحلو الفارينه. فوالا هنا نشوفوا نزيدوا لها ولا لا. هنا نقول لكم انا نزيدوا لها. درنا 4 verres. نزيدوا presque la 5e peut-être. On va voir. On va mettre la moitié de verre ونشوفوا. نحكموا. بسم الله. 3 فوالا 4. فوالا نحكموا هنا. ندخلوا لا فارين. زيدلو شويه وخلاص. كانتيما الله يرحمها تحبوا بلو غيزان، تموت عليه بالغيزان. ابخي كل واحد كيفاش ياكلو. واحد يحب ياكلو بالغيزان، واحد نص شيكولا، واحد بلي فخوي داخل. تقطعي لي فخوي تحطيه في الماتشي. ديري مواتشي بات مواتشي فخوي مواتشي يجي تاني شباب ما شاء الله. شوفي ما نقول سي بون. نكوبي دوكا لا مواتشي نديرو افيك كاكاو. دوك نوري لكم دقيقه. شوفوا هنايا جو بريندر كاكاو. قسمت جي بارطاجي لا بات en 2 fois. Voilà, un récipient avec un récipient. Je vais mettre un petit peu de cacao. Une cuillère de cuillère. Voilà. نحطها هكا. بسم الله.
mets une autre cuillère. Voilà. خليها هكا. ومن بعد تجيبي غير شويه تاع شوفي غير شويه تاع الحليب باش تتحلك مليح. شوفوا ان كويير صغيره حندير انوت انا. شوف هاي بزاف عليا ان بوتيت كويير تاع القهوه هذاك. فوالا باش هذاك صح. فوالا باش كاع لاباط ما تخليلكش ان كوتي. فوالا راكو تشوفوا. ها شوفي حليتها شوفي. فوالا راكو تشوفوا. فوالا اون فا كومونسي ا فير في المول تاعي. فوالا جو شيرش لو مو وراه. هذا ندير لها الزيت. بسم الله. نعطي لويل. بسم الله. جو برون لو بانسو. في الحقيقه هذا المول ماشي تاعي تاع بنتي. كوم شحال مختار هي دير كاطو ما فوازين. لا فوازين تاعي شريتهولها مسكينه. انا شتي مشيت لها هاد لا كولور هادي تي تري كونطونط. اني با لا ما في ما كانشها راهي فاكونس عند اختي. مي كي وريتولها صافي بليزير. شريت لها هاد لا كولور مسكينه. قالت لها جي حوست لك با مال دي تروك نشري لك تاع كويزين. قالت لها كي شفتك ديري لي بزاف لو بيسكوي هذا ان كاك. هي كانت دير لها دي كاك. قالت لها جو با اوزي دو اشتي هاد صافي. كي وريتو لبنتي elle était très contente. قالت لي ماما tu peux faire un biscuit نقص الزيت. شوفي درت بزاف. فوالا سي بون. نكتفي بهاد الزيت. صافي راح نديرو على جال تبوحه باسكو ما دي ماما tu le fais. je dis d'accord. bon هنايا on va commencer à faire. هسه نوريكم. هوب باش تهبطوا معايا بيان. هوب نهبط لها. هوب مازيش تبوجي. فوالا اون فا فير هنا لا مويتشي. بسم الله. نحطو هكذا ونديرلو هكذا. فوالا شوفي لازم تشوفوا. دونك نسحبوا الفاين. فوالا جوست ندير لو بلون. ومن بعد جو في بروند لو شوكولا. جو في ميتر اوسي شوكولا بات. شوفوها. فوالا ابخي نحبس. après ندير لو بلون. نروح هكذا. شوفي فوالا نحبس. بسم الله. نحبس. نخبط البلاطو هكا. s'il y a le vide où il y a le chocolat et tout ça je vais fermer comme ça. voilà. نقولكم شحال من خطره بلي يدينا بروبر نغسلو قبل ما نجو نطيبو. صدقوني ما راناش يعني باش البابي هو جو سي با. جو في فير افيك لو بابي tout de suite. هاكا الشولا. فوالا ابخي نحكمو لو شوكولا. فوالا لو شوكولا تجيني تمتم. شوف صدقوني غتجيني تمتم. هبطيه كاع يديك هداك الشوكولا. بسم الله.
هادو لي كويير تاع لي سباتول هايلين سي رابيد جو te jure ils sont rapides voilà voilà نهبطو هذا واحد نهبط البلون بسم الله اهو فوالا لازم نديرو هكدا باش يهبط سينو منقدرش بغينا فوالا on va rien laisser كاع on a besoin نحطو كل شيء ما نرمو والو فوالا normalement c'est bon على بالكم درت دو فيديو درت لكم دو درت une tarte une tarte au citron ودرت une autre je sais pas qu'est-ce que je fais و comme par hasard à la fin كاع هيك باش جيت نغلق لو فيديو لقيت روحي صورت روحي صورت روحي وما قدرتش نحي نمسح هذا نمسح جيسبر كو بيان ندير هذيك الكويير هادي الكويير نهبط هذا حكميها كذا شوفي تحكميها بالطرق تاع شوا فوالا بالطرق تاع شوا تدخليه لداخل شوفي تدخليه لداخل ديري زيكزاك شوفي ما تطلعيش باش يطلع الشوكولا شوفي غير هكذا برك شوفي نكتفي بهذا نحيه بسم الله هوب فوالا نمسح يديا ندخلو للفرن ونعاود نولي ليكم شوفوه شفتوه خليت البلون مانيش حابه نبازي عليه خليت البلون ها هو خليته في البلون هاوليك فوالا دخلت هذا تاع شوا دخلته لداخل درت ان زيكزاك هكذا وخليته ندخلو الفوق ونعاود لخواتاتي فوالا هاوليك شوفوا شحال طلع شوفوا شحال الله يبارك ما شاء الله تحبوا نديروا هكذا ولا تحبوا نقلبوه هكا بسم الله هكذا كيما نحبوا نديروه على دو فاصون منا وفاصون ليك انا ما ندير له والو هنايا نقدر ندير له سكر غلاس تقدروا ديروا له لوز ايفيلي تقدروا ديروا له كونفيتور باش يلصق لوز ايفيلي انا نخليه ناتور نحبوه هكا ناتور برك نقطع ان مورسو قدامكم باش تشوفوا بسم الله فوالا شوفوا كيفاش جات شوفوا كيفاش يجي ويجي هش شوفوا
شوفوا هاش كيديروا له بعدا كيديروا له ان فيغ تاع جو دورانج، ان فيغ تاع جو دورانج يجيكم ما شاء الله. شوفوا شحال جا شباب جا شباب جا شباب جا شباب. هذه هي خوتي خواتاتي، نقول لكم باللي ديروا لي جيم. نضرب معكم موعد واحد اخر ان شاء الله. ابونيفو، سيو لي غوسيت. عجبتكم ما عجبتكمش راني هنا. الملتقى ان شاء الله. بسلامه.